خصوصا اللغة الامازيغيه. خلي نكونوا موضوعيين. مثلا سي نور الدين ختالي قال لك مش لغه، كما قالت نعيمه صالحي مش لغه. صححنا وضع تاريخي مزيف، ما نقدرش نحترم واحد اللي يسب.